عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نعطيكم واحد l'astuce كيفاش نتحصلوا على البيض مغلف، يعني مقلي ومغلف. راح نبداو، راح نوري لكم. هنا عندي مقلاة صغيرة، راح نوري لكم يعني حبة واحدة. هنا نديرو شوية نتاع زيت، هاي ليكم. من هنا درنا شوية نتاع زيت، حاولي هنا ديريه على كامل هذيك المقلاة. هاهي، اذا نحاولي هنا نحطوها بالشكل هذا، نخلي الزيت تاعي يسخن شوية. بعد ما يسخن الزيت عندي هنا حبيبه نتاع بيض رايحة نديرها. اذا كيما رانا نشوفو راح نملح، يعني ملحي عادي. Bon، راح نخلوها هنايا على نار متوسطه. شوفي هنايا على نار متوسطه كيما رانا نشوفو، لينا نخلوها هكا على نار متوسطه. هنا بدات تقلى معانا، من هنا نحاول نحركها باش تدي المساحة كاملة نتاع هذيك. ها هي هنا كيما رانا نشوفو هذيك الحبة تاع البيض بدات يعني خاصك طيب من تحت. واش راح نديرو لها؟ راح نجيبو غطا نغطوها، رايحين النار نزيدو لها شوية فقط، يعني شغل تقبي النار عليها لمدة دقيقة هكاك. من هنا نقبوا لها النار، يعني مش شرط دقيقة، حتى 30 ثانية، المهم انه تقوي لها النار شوي، يعني تحسيها طاب. من بعد راح نطفي النار. اذا هنا انا طفيت النار عليها، راح نخلوها شوية، يعني تخلي هذيك المقله تاعك مغطيه مده 10 دقائق ولا. اذا انا راح نخليها لهنا بعد ما فاتت هذيك الربع ساعة، 10 دقائق، يعني اللي كان هنا. شوفوا كيفاش يجي شكلها، راح تجي مغلفه يعني من فوقه. لهنا واش راح ديري؟ راح نديروا لها اللي هو شوية فقط نتاع فلفل اسود، يعني نزينوها به هاك فقط وقدميها. اذا هنا راح نقدمها لك انايا، راح نجيبوها. اذا هنا حتى في يعني هنا تتنحى بسهولة. شوفوا هنايا، ها شفتوا هنايا كيفاش ها هي. اذا حنزيد نحالك بكل سهولة. نحاول فقط كيفاش هاي ليكم. اذا هنا ما لصقتش معانا. اذا هنايا نحاول. اذا ها هي الشكل تاعها هنايا، هذا هو منين كما رانا نشوفو. هاي ليكم حتى هنايا الداخل تكون يعني تبقى نيه، يعني اللي يحبها هنا الا تحبي تطيب الداخل خليها مده اطول، يعني في الاول قبل ما تحطي عليها المغطى تغطيها، يعني خليها تطيب شوي. الا تحبيها كيما هكا انايا، يعني في المنزل عندي يحبوها شوي نيه لداخل. راح نجيب نوري لكم كيفاش كي نديروها في الوسط، كيفاش يكون شكلها. يعني هنا عندي سكين ولا اللي كان، راح نوري لكم. شوفوا هنا، يعني حتى كي تقسميها ها هي راح تكون عندك ها من ها هي ليكم، يعني اللي يحبها كيما هك. اذا هذه هي الفكرة تاعنا نهار اليوم، ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله الى فيديو واحد اخر. سلام.